دخلت عليكم والله الا ما تقولوا لي واش هذه الخدمة ديال فاس la ville nouvelle هذه. هانت بنادم منين يدوز دايرين بحال des obstacles، بحال des kamikazes. هانت les passages piétons n'existent pas. هانتوما شوفوا الساحة ديال محمد الخامس، شوفوا عباد الله كي دايره. هانت ما فيهاش كاع الطابع ديال فاس، ما كاينش الطابع ديال فاس، لا جليج فاسي لا والو. دايرين des remparts et des remblais بحال تقول راه حنا en guerre. شوفوا عباد الله، شوف شنو داير لنا الشوك، دايرين الورد ودايرين شنو دايرين هما. ما كاينش le cachet de Fès ديال l'artisanat marocain، il n'existe pas. شوف على حاله هادي فاس، هذا شارع محمد الخامس عباد الله. وقال لك المندوبيه ديال السياحه، شوفوا انت ما قدامها لا خصيصه لا شجر لا والو. heureusement هاد الشجر داروه النصارى الله يكثر خيرهم. regardez-moi ça، regardez-moi ال tableau قداش هذا pour la publicité. انتي ما نهضروش، حنا عارفين شكون مول la publicité في المغرب. شوفوا عباد الله، شوف كان الشجر هنا وكانت الدنيا زوينة، وكان ها حنا فين وصلنا. شوفوا عباد الله، هانت شوفوا café La Renaissance كي دايرة bouclée بحال l'ambassade des États-Unis ولا هذا. شوف البلاصة ديال المكانة وفين كان البوليسي وفين ils ont déplacé. هذا ساحة محمد الخامس، حشومه عباد الله، ساحة محمد الخامس هكذا عيب عيب. بطل التحرير، بطل التحرير محمد الخامس، جلالة المغفور له محمد الخامس، بطل التحرير. شوفوا عباد الله الساحة اللي دايرين ليه فاس. عاود الكرك حمار الاخر، هادو هما فاس، ما تيبقى حتى كيخرج منك الهضرة الطايحه. هانت مقابلين غير الطيط فوس من هذاك العروبية اللي عمروا هاد فاس هادي، اش غدير؟ هادو هما. هانت جا عمده عروبي، جا رئيس الجماعة عروبي، طحن ولاو كيتفلسفوا علينا. هانت شوفوا عباد الله، وقول لي شنو الجمالية ديال هاد، لا هي خصها ما هي فهمتي بالزليج الفاسي مصاوبه بالفوسي فيساء، ما هي معلمه، ما هي حتى شي حاجة. كاننا شوف هذيك القهوة ديال الكريستال بحال تقول جالسين في غزة ولا في بيروت الغربية، فهمتي، ديال من الاحداث. هادشي اللي كاين، هادشي بزاف هادشي. شوف عباد الله، شوف كي مسدودة الطريق كاملة، des remparts فهمتي بحال.